مولاي ومالك رزقي يا من بيده ناصية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. مرة زارني أخ كريم في مكتبي في دمشق، وشكى إلي شكوى لم أسمع مثلها إطلاقا. قال لي: أنا لا أنام، وأقسم بالله يمين معظم بدفع على كل ليلة 1,000,000 ليرة بس ينام. هو مرض نادر جدا، درست عنه، أنا سألت عنه، ما بينام، بدفع 1,000,000 ليرة بس ينام. ففي نعم ألفت فنسيت. يأتي الدعاء النبوي: اللهم أرنا نعمك بدوامها لا بزوالها. أن تضع رأسك على الوسادة وتنام هي نعمة كبيرة جدا. النوم عملية معقدة جدا. الأعصاب أثناء النوم تتباعد، في السيالة العصبية تنقطع، مثل إذا كان ساقية عريضة جدا، واحد ما استطاع أن يقفز فوقها، فالسيالة تقف لأنه المسافة كبيرة. اليقظة هذه الأعصاب تقترب، الخلية العصبية هيولة واستطالة، هيولة واستطالة، والثاني كذلك، بس مو متصلة. النوم يباعد هذه الخلايا، فالأصوات تنقطع، لكن صوت مدفع بنط. إذا واحد لاحقه عدو والمسافة عريضة بيقفز، الخوف بيدفعه. ففي أصوات كبيرة جدا بيسمعها الإنسان ويستيقظ، أما العادية يألفها. أغرب من ذلك، في اصطفاء بالسمع، وضعوا آلة تسجيل على نافذة، جلس رجلان يتحدثان ساعة، فسئلا آخر سؤال: ماذا استمعتم في الطريق خلال هذه الساعة؟ ما ذكروا شيئا إطلاقا. لما سمعوا المسجلة أصوات واصطدام سيارة وصفارة شرطي وشيء مو معقول، منشغلون. فالله عز وجل من كمال خلقه للإنسان لما بيهتم بشيء بيبعد عنه كل الأشياء التي لا علاقة لها بهذا الشيء. وهلأ الشيء اللي عم يركز فيه بيصل إلى كل تفاصيله، حتى ذاكرته، حتى خياله، حتى معلوماته السابقة. ففي حالة اسمها التركيز وحالة اسمها الاعتياد. فنحن كثير في أعمال ذكية جدا تنتقل إلى الاعتياد، كأن تعرف بيتك وأنت عم تقود سيارتك، ما بتحس على حالك، من طريق لطريق، لمنعطف يمين ليسار، أو أنت عم تبدل الحركات في السيارة. هذا كله أشياء اعتيادية. لو كان كل شيء نفعله بالتفكير حياتنا شقاء بتصير. أما في أعمال معقدة جدا تنتقل إلى الاعتياد، هي من نعم الله عز وجل. فالإنسان يعني لما بيستقر بعرفة الله عز وجل بيفهم الأمور فهم عميق جدا. نعم سيدي، ومن آياته منامكم بالليل. ذكرتم آلية النوم. أحيانا الإنسان بيقول لك أنا أنام نوم عميق، الآخر نوم خفيف. والله قالوا إنه الإنسان بينام شي 2-3 نوم عميق. النوم الخفيف مين دخل بتحس عليه، واحد حكى كلام تسمعه، طفل بكي بتسمعه، هذا النوم الخفيف. العميق ما بتحس بشيء إطلاقا، إلا أنه والحكمة لله كبيرة جدا، أنه هذه الأم حينما تنام لا تستمع إلى أكبر الأصوات إلا ابنها إذا بكى بغرفة ثانية تستيقظ. هي قضية خاصة بالمرأة، مصممة أن الصوت الأول الذي يوقظها صوت ابنها الرضيع، أصوات 10 أضعاف صوت ابنها ما بتستيقظ. فالإنسان مصمم تصميم مذهل. نعم سيدي، أثناء النوم يتقلب الإنسان، قال تعالى: ونقلبهم. يا ربي دخيلك، شيء لا يصدق. الإنسان لما بينام الهيكل العظمي له وزن، فوق الهيكل في عضلات لها وزن، الهيكل والعضلات التي فوق الهيكل تضغط على ما تحت الهيكل،
فإذا ضغطت هذه العضلات ضاقت فيها لمعة الأوعية. القطر يعني اللمعة، القطر بالوعاء، اللمعة هي القطر. نعم. ضاقت بها أقطار هذه الأوعية، فبصير في نقص تروية. بيقول لك رجلي نملت، الخدر أو خضرت. نعم. خدر. الله قال ونقلبهم. الآلية مذهلة. الله وضع عدد كبير من مراكز الضغط بالإنسان. فالإنسان لما بينام على ظهره مثلا في هيكل عظمي وعضلات، الخلايا تحت الهيكل فيها مراكز ضغط تبعت للدماغ رسالة انضغطنا، بيجي أمر من الدماغ بيقلب ونايم نوم عميق. أما صوروا إنسان نايم من 40 ل 50 قلبة بيقلب بالليلة. والله قال ونقلبهم. بس عظمة ربنا عز وجل ذات اليمين وذات الشمال. لو ذات اليمين وذات اليمين بالأرض بصير. نعم. ينزل من قلب يمين قلب يسار. شيء دقيق جدا. الإنسان نومه آية من آيات الله الدالة على عظمته. مولاي ومالك رزقي يا من بيده